السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم قصة جديده، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. القصة ديال اليوم، واحد السيد مشى عند القاضي وقال ليه: سيد القاضي، بغيت نسولك، دابا الا كليت العنب واش غتدخلني للحبس؟ قال ليه القاضي: لا. قال ليه: وإلا شربت الماء واش غتدخلني للحبس؟ قال ليه: لا. قال ليه: وعلاش دابا العنب فاش كنخلطوه مع الماء وكنخليوه واحد الفترة من بعد كنشربوه كتقولوا انه حرام وكتدخلونا للحبس؟ قال ليه داك القاضي: دابا الا خديت شوية ديال التراب وضربتك به واش غتقصح؟ قال ليه داك السيد: لا. قال ليه: وإلا خديت واحد الكاس ديال الماء وضربتك به واش غتهرس؟ قال ليه: لا. قال ليه: ولكن الا خديت تراب وخويت عليه الماء وخليته واحد اليومين حتى يبس حتى رجع حجره، وخديت ديك الحجرة وصمكتك بها، واش غادي تقصح ولا لا؟ قال ليه: اياه. قال ليه: هو بحال هكا دابا. نتمنى ان شاء الله هذا النهار تكون عجبتكم القصه. تسناوني في قصة جديده.